لانه المغرب منتخب اوروبي. الناس ال rythme تك تك تك، وناس تجري وناس تقاتل، كل كورة يموتوا عليها. واحنا ما خذينا الكوره، ما درنا، ما تلانسا الاخر طلع على droit من غادي باش يسنتر، كان جيت وشوف ال centrage يوصل لك صحيح cinquième poteau. علاش مش نحن كيفهم؟ علاش ما عندناش حكيمي؟ حكيمي مش متكون في البطولة المغربية والا نتاج البطولة المغربيه، علاش ما عندناش حكيمي؟ احنا ما عندناش نفس اللاعبين نتاع المغاربه. المغاربة عندهم برشا ملاعبيه معناها تلعب في على مستوى عالي. اعطيني ايش عندك؟ ما عندك حد شيء. يا ودي. عندهم عندهم. المقارنه خلينا نقولوا زروق لا تجوز. لا تجوز. بينا وبين حتى كي نلعبوا، كي نتفرجوا في المقابله، كي نبداو نلعبوا، ها عندهم اقوى رئيس جامعه في افريقيا، عندهم اقوى ملاعبيه، معناها effectif نتاعو كل يلعب في اوروبا، مدرب معناها كبير. في تونس صارت المقارنة نتاع اغزر المغرب كيفاش واغزر نحن كيفاش. سؤالي ليك، هل تجوز المقارنه؟ l'approche اللي مشاو فيه التوانسة كان نوع ثم شوية غيره، انه اغزر المغاربة كيف، اغزر équipe nationale نتاع المغرب كيف، اغزر نحن كيفاش. هل تجوز المقارنة ولا؟ هل عندنا نفس الملاعبيه ولا؟ هل حضرنا نفس التحضير ولا؟ هل عندنا نفس المدرب؟ هات نخرجوا نقولوها بكل شجاعه، هل عندنا نفس les paramètres هذوما ولا؟ وهل تجوز المقارنة؟ شوف، كي انت تحب تقارن، عندهم اقوى رئيس جامعه في افريقيا، عندهم اقوى ملاعبيه، معناها effectif نتاعو كل يلعب في اوروبا، مدرب معناها كبير. يعني يعرف المنتخب المغربي، يعرف ايش قاعد يعمل، عمل معناها فريق، عمل منتخب بصراحة يعمل 66 كيف يفرج كوره. اهم حاجة انك تفرج الكوره. توانسة في شنو تقارنوا؟ معناها خلينا نقول البطولة المغربية من افضل البطولات حاليا، هي والسعودية من افضل البطولات. الناس قاعدة تخدم على الرياضة التونسيه. ما نجيوش احنا ليلة صلى ونحبوا هكا الكره. يا اخي هاش. الكره راهي تكون فما تكون راهي متسطر، تعرف شنو تعمل بالضبط، تعرف شنو تعمل، تعرف شنو تمشي، تعرف شنو المدرب اللي تجيبه، تعرف الملاعبيه اللي تجيبه من اوروبا. يعني المغرب عنده OK كم هائل من الملاعبيه يلعبوا في اوروبا، لكن هو جاب افضلهم. علاش مش نحن كيفهم؟ علاش ما عندناش حكيمي؟ حكيمي مش متكون في البطولة المغربية والا نتاج البطولة المغربيه، علاش ما عندناش حكيمي؟ عن القماش هذا مش ما عندناش، بعاد ياسر عليه نحن عمار، même pas عندنا الربع نتاعو ولا الثمن نتاعو، ياسر بعاد على الرشمه. اذا كان نجمو نقارنوا بالمغرب، علاش نحن بعاد؟ شوف، اولا خلينا نقولوا احنا ما عندناش نفس اللاعبين نتاع المغاربه. المغاربة عندهم برشا ملاعبيه معناها تلعب في على مستوى عالي. احنا كي تشوف المستوى العالي اللي نلعبوا فيه، à part السخيري يلعب في كولن في البوندسليغا، اعطيني ايش عندك؟ ما عندك حد شيء. يا ودي. عندهم ناس تلعب في ال PS.